السلام عليكم طلبة الدراسات العليا. اليوم محاضرتنا المحاضرة السابعة من محاضرات المطارات. في هذه المحاضرة سنتكلم عن ال Airport Capacity and Delay، كيفية حساب ال Capacity لل Airside Airport وحساب ال Delay. ال Capacity هي a quantitative measure for the supply of service of processing facility to accommodate sustained demand. ال Capacity هي مقياس كمي، quantitative measure هي مقياس كمي لمعرفة تجهيز الخدمة، supply of service معرفة مدى تجهيز الخدمة للفاسيلتي الموجودة عندنا هنا اللي هي المطار لاستقبال أو استيعاب الديماند الموجود بالمطار. The hourly capacity of runway system is the maximum number of aircraft operation that can be accommodated in 1 hour under specified operation condition. يعني شنو تعريف الكاباسيتي أو الأورلي كاباسيتي؟ الكاباسيتي هي أعلى عدد من حركات الطائرات، تشغيل حركات الطائرات اللي ممكن استيعابها في خلال ساعة واحدة تحت ظروف تشغيل معينة. بينما اللاند سايد كاباسيتي، يعني احنا في هذه المحاضرة نتكلم عن الاير سايد كاباسيتي، لكن اللاند سايد كاباسيتي نعرفها انه هي باسنجر فلو، مدى تدفق المسافرين per unit time لكل وحدة وقت at the passenger terminal facilities under specified level of service. يعني عدد المسافرين لكل وحدة من الوقت في مبنى المسافرين تحت مستوى معين من الليفل اوف سيرفيس. average aircraft delay، طبعا عادة هو الديلي يتراوح من 1 minute إلى 4 minute بالظروف الاعتيادية. Average aircraft delay in the system is the primary measure of the level of service for the airside. يعني الديلي اللي هو بالاير سايد هو عامل مهم ومقياس مهم لحساب الليفل اوف سيرفيس بالاير سايد. And it is considered by airport and the aviation planner as the major measure of system performance. يعني أنا إذا أريد أعرف أداء الايربورت system performance أعرفه عن طريق إنه أنا أتحرى عن الديلي اللي راح ينطيني مقياس عن الليفل اوف سيرفيس لهذا السيستم. Factors that influence runway capacity، العوامل اللي تأثر على runway capacity شنو هي؟ عندنا meteorological condition in terms of visibility, cloud ceiling and wind، اللي هي الظروف الجوية أو اللي تعتمد على الرؤية والضباب والرياح، كل هاي الظروف تأثر على الكاباسيتي. Airfield layout, runway configuration and operation strategy of using runway at different wind condition. عندنا مخطط المطار وكيفية ترتيب المدارج الموجودة في نظام المطار وكيفية الاستراتيجية المستخدمة للتشغيل الطائرات على الرانواي بمختلف الظروف الجوية ومختلف الظروف الجوية أو الرياح المختلفة، كلها تأثر على الكاباسيتي للمطار. وكذلك عندي الأيركرافت arrival and departure ratio، نسبة الطائرات اللي تصل أو اللي تعمل departure أو arrival. كذلك the characteristic of the aircraft using the airport and the ratio of aircraft arrival to departure. الطائرات اللي تستخدم المطار ونسبة الطائرات الأرايفل إلى الديبارتشر أيضا تؤثر على الكاباسيتي. The airs to navigation available at the airport، أيضا طريقة الإيرس المستخدمة في الملاحة، أيضا هاي كلها تأثر، يعني الإير ترافيك كنترول اللي تأثر أيضا على الكاباسيتي. كذلك الإيركرافت فليت ميكس، أيضا ميكس النوع الخليط من الطائرات اللي بتستخدم المطار، شنو الأنواع المستخدمة من الطائرات، هي أيضا راح تأثر لي as related to approach and departure tuning and runway occupancy time per aircraft time، أيضا راح تأثر لي على الكاباسيتي.
لأن runway occupancy time per aircraft type، يعني أنا إذا هنا المدرج تستخدم طائرة كبيرة ومن ثم جت طائرة صغيرة تستخدم المدرج، فهنا ال occupancy time هو وقت اللي بين هبوط الطائرة وبين تركها المدرج، هذا الوقت نسميه occupancy time. إيش قد نحتاج فصل بين الطائرات حتى يصبح المدرج فارغ حتى تستخدم طائرة ثانية، فهذا أيضا يلعب دور في الكاباسيتي. Runway occupancy time as related to aircraft performance characteristic and runway exit location. عندي runway occupancy time هذا الوقت اللي قلنا اللي هو بين هبوط الطائرة وبين تركها المدرج، هذا يتعلق بخصائص الطائرة، هذا التايم يتعلق بخصائص الطائرة وكذلك يتعلق بالرانواي اكزيت لوكيشن. يعني إذا وين موقع الاكزيت لوكيشن، كل ما موقع الاكزيت لوكيشن تكون قريبة كل ما الطائرة تقدر تترك المدرج بسهولة وبأسرع وقت. فموقع الاكزيت لوكيشن وخصائص الطائرة هي راح تأثر لي على الرانواي اوكيوبنسي تايم، اللي بالتالي راح يأثر أيضا على الكاباسيتي. The configuration of runway and the apparent taxiway is important element which influence the capacity of airport. تشكيل طريقة تركيب أو تشكيل المدارج مع التاكسيواي هي عناصر مهمة أيضا تأثر لي على capacity سعة المطار. راح ناخذ هذا الإكزامبل، طبعا هاي المحاضرة هي كلها إكزامبل مثل ما أنتم تحبوها يعني. الإكزامبل هذا الإكزامبل راح ناخذه يشرح لنا يوضح لنا شلون نحسب الإيربورت كاباسيتي. From figure 7-8 determine the hourly capacity of single runway in VFR. قلنا VFR يعني visual flying rule، يعني تحت الرؤية بالعين المجردة. under the following condition، يقول لي احسبي الكاباسيتي أو الكاباسيتي لمدرج سنجل طوله 10,000 فوت في الظروف القياسية الاعتيادية اللي هي برؤية VFR. عندي نوع الطائرات اللي تستخدم المدرج هي aircraft mix، عندي 35% صنف A، 30% صنف B، 30% صنف C، و5% صنف D. قلنا الطائرات A B طائرات خفيفة، والطائرات C D هي الطائرات الثقيلة. percent arrival نسبة الطائرات اللي تشتغل arrival عندي الواصلة 50%. percent touch and go نسبة 15%. نسبة الطائرات اللي تشتغل touch and go. شنو touch and go؟ touch and go يعني الطائرة تيجي تهبط على المدرج ومن ثم ترجع تقلع مرة ثانية. إذا تشوفون هاي الحالة تريدون تشوفوها، نشوف هذا الفيديو يوضح هذا الشيء. هاي نلاحظ هنا الطائرة راح تبدي تهبط. طبعا هاي الطريقة عادة يستخدموها بالتدريب في حالة تدريب يعني الطيارين، فيستخدمون هاي الحالة. اكو مطارات دائما يصير بيها تدريب، فيصير عندي تاتش ان جو، تصير هاي حركات التاتش ان جو فياخذوها بنظر الاعتبار. فمثل ما يشوفون هنا العجلات لمست المدرج، لكن بعد ذلك يبدي الطيار يزيد السرعة ويبدي مرة ثانية يقلع من جديد. هاي الحركات نسميها تاتش اند جو. وطبعا مو كل المطارات يعني بيها هاي الحركات، مطارات معينة. نرجع للمحاضرة. فعندي نسبة التاتش اند جو 15%. عندي موقع الاكزيت لوكيشن، موقع الاكزيت لوكيشن 3000 و10,000 فوت from arrival threshold، يعني أنا طول المدرج هو 10,000 فوت. الاكزيت تاكسيواي عندي 3000 فوت اكو اكزيت، وعندي 10,000 يعني بنهاية المدرج ايضا اكو اكزيت، اكو 2 اكزيت. زين، فشلون نجي نحل هذا السؤال؟ أول شي لازم أطلع الإير ميكس إندكس. الميكس إندكس for the assumed aircraft mix is اللي يساوي البرسنتج اللي هي C زائد 3D. الC عندي بالسؤال اللي هي 30 زائد 3D اللي هي 5، تطلع لي الميكس إندكس 45. السي هي نسبة الطائرات اللي وزنها أكثر من 12,500 ولكن أقل من 300,000 باوند. والدي هي نسبة الطائرات اللي هي وزنها يكون أكبر من 300,000 باوند بالميكس للطائرات.
نجي هسه from figure 7A the hourly capacity based in VFR condition. هسه نروح للفيجر 7-8 اعتمادا على الايركرافت ميكس اللي عندي 45. نجي فيجر 7-8 فيجر 7-8 هذا مثل ما تشوفوه هذا هو الفيجر 7-8. هذا الفيجر هنا الاتجاه الهوريزونتال هو ميكس اندكس. هذا ادخله اللي هو طلع لي اعتقد يمكن 45. هسه نشيك 45. وهنا عندي percent arrival نسبة الطائرات اللي توصل. هذا ايضا معطى بالسؤال. فاسقط هنا قيمة واصعد عمودي وهنا حسب القيمة الموجودة وامشي هوريزونتال تطلع لي الاول كاباسيتي اللي هي السعة البيس الاساسية بدون تصحيح. هسه بعدين نجي نسوي لها تصحيح. فنجي هسه نشوف ايش قد عندي الميكس اندكس. طلعنا الميكس اندكس 45 ونسبة الطائرات اللي توصل بالسؤال هو 50. فإذا 45 نصعد على الكيرف 50 تطلع لي الأورلي كاباسيتي هنا. ايش قد الأورلي كاباسيتي هنا؟ طلعت لي 65 اوبريشن بير اور. هاي الساعة بالساعة لكن بدون تصحيح. Also from figure 7-8 فوق 15% touch and go factor. حنجي هسه نطلع معاملات تصحيح. يعني الكاباسيتي هي هاي بعد التصحيح شو تساوي؟ تساوي الكاباسيتي الأول الكاباسيتي اللي هي البيس اللي هاي طلعناها من الفيجر في الإي اللي هو factor exit adjustment factor for the runway exit. راح نجي نضربها بمعامل تصحيح حسب موقع الإكزيت للتكسوي وكذلك نضربها بمعامل تي اللي هو touch and go adjustment factor. يعني البيس هاي الكاباسيتي اللي استخرجناها راح نضربها في معاملين اثنين نصحح هاي الكاباسيتي. فالإي هنا هي معامل تصحيح للإكزيت والتي معامل تصحيح للتاتش اند جو. نضربهم بالبيس كاباسيتي تطلع لي الكاباسيتي المصححة. نجي هسه شلون نطلع التاتش اند جو الفاكتور. فعندي تاتش اند جو 15%. ننزل للفيجر هنا الفيجر تاتش اند جو 15%. فاذا هي هنا وعندي الميكس اندكس 45 يطلع لي الفاكتور 1.1 فاكتور. هذا اللي هو فاكتور تاتش اند جو فاكتور. نجي هسه نصحح للإكزيت taxiway. The location of runway exit for arrival aircraft must also be known since this affects runway occupancy time. ليش أنا أخذ تأثير exit runway exit taxiway لأن يأثر على occupancy time. with one exit taxiway located between. هسه نجي للفيجر اللي جوا هذا الفيجر اللي هو يخص الإكزيت فاكتور. يقول لي حتى to determine exit factor F determine exit range for operate mix index from table below. يعني النقطة الأولى إنه أنا أوجد الإكزيت رينج. هذا الإكزيت رينج أنا أوجده عن طريق إنه أدخل الميكس إندكس إيش قد عندي. الميكس إندكس حسب ما أتذكر يمكن كان 45. ف45 هو هنا. إذا إيش قد الإكزيت رينج يعني إيش قد المفروض المسافة اللي يكون عندها موجودة الإكزيت تقريبا من 1000 ل 3000 ونص. فإذا أنا أول شيء وجدت الإكزيت رينج من عن طريق الميكس إندكس. ثانيا for arrival runway determine the average number of exit which are. هنيجي هسه نوجد number of exit اعتمادا على شنو؟ اعتمادا أولا على A within operate exit range يعني ضمن هذا الرينج تكون موجودة and be separated by at least 750 فوت. يعني هو أقل شي فاصل بين exit و exit ثانية 750 فوت. وعلى هذا الأساس نحسب كم exit عندي موجودة. if number of exit الآن هنا هو number of exit. if number of exit is 4 أو أكثر. إذا كان عندي 4 أو أكثر فإذا بهاي الحالة الإكزيت فاكتور هو 1 ماكو تصحيح لأن عندي أكثر من إكزيت موجودة. فبسرعة الطائرة ممكن تغادر المدرج. فبهاي الحالة هو الفاكتور تصحيحي 1 ماكو بيه تصحيح. لكن إذا كان الإكزيت نمبر أوف إكزيت أقل من 4 فبهاي الحالة الإكزيت فاكتور راح أجي أطلعها من هذا الجدول الموجود هنا اعتمادا على شنو؟ اعتمادا على الميكس إندكس واعتمادا على البيرسنت أرايفل. البيرسنت أرايفل والميكس إندكس وعندي نمبر أوف إكزيت طلعتها هقدر أستخرج الإكزيت فاكتور.
فهسه نيجي للسؤال. أنا عندي 45 ميكس اندكس، إذا الرينج هو من 1000 إلى 3000 ونص. بالسؤال إيش قال لي؟ بالسؤال قال عندي exit taxiway location عند 3000 وعند 10000 فوت. هو دا يقول الرينج من 1000 إلى 3000 ونص فوت، الرينج مالت الإكزت. فإذا هنا ال 3000 هاي هو ضمن الرينج، فإذا بهاي الحالة عندي إكزت وحدة ضمن هذا الرينج. فإكزت وحدة number of exit وحدة مع الأرايفل 50 ننزل نطلع نسقط هيجي أفقي number of exit واحد، تطلع إذا الإكزت فاكتور جيت 0.84. فإذا الإكزت فاكتور هو 0.84. هسه نيجي نصحح الكاباسيتي. الكاباسيتي بهاي الحالة شو راح تساوي؟ مثل ما قلنا الآيديال أو البيس كاباسيتي في الفاكتورات، الفاكتور تصحيحي للإكزت والفاكتور تصحيحي للتاتش أند جو. فإذا الديرفول رانواي كاباسيتي راح تصير 65 في الفاكتورات يطلع لي 60 أوبريشن بير أور. ها هي الكاباسيتي المصححة. ها هي الطريقة سهلة لحل السؤال. مجرد تدخل، طبعا هذا الشارت هو مو ثابت، يعني لكل طيارة شارت يختلف عن الثاني، فحسب نوع الطائرة يجيكم الشارت. الناور سيرفيس فوليوم اللي هو حجم الخدمة السنوي. الناور سيرفيس فوليوم is a level of a naval aircraft operation that may be used as a reference in preliminary planning. يعني هو مستوى أو عدد عمليات تشغيل الطائرة السنوية اللي تم استخدامها كمصدر أو كمرجع في التخطيط الأولي. يعني قد من جينا صممنا وجينا خططنا شو استخدمنا، كيف استخدمنا aircraft and naval operation. فadd a naval aircraft operation approach and naval service volume. The average delay to each aircraft for the year may increase rapidly. يعني من خلال تصميمنا احنا من صممنا من المطار صممنا على الناول سيرفيس فوليوم، لكن الناول ايركرافت اوبريشن بعد التخطيط بعد ما صممنا المطار ايش قد كانت الناول ايركرافت اوبريشن؟ مثلا كانت خلينا نقول بقدر الناول سيرفيس فوليوم. فبهاي الحالة الديلي راح يبدأ عندي يزداد، وكل ما يقترب الناول ايركرافت اوبريشن من الناول سيرفيس فوليوم، فإذا بهاي الحالة يبدي الديلي يزداد بزيادة صغيرة على مستوى حركات التشغيل، ومن ثم يبدي الليفل اوف سيرفيس عندي يبدي يقل بهاي الحالة. Another federal highway expression for capacity derived for planning purpose that reflect an hour rather than hourly time period is the hour service volume. يعني المنظمة الفيدرالية اعتمدت على التعبير اللي هو يخص الكباسيتي اعتمادا على الناور that reflect an hour rather than hourly time. يعني اعتمدت على الكباسيتي اللي الناور بدل انه الكباسيتي كانت للساعة، واعتمدت عليها سمتها الناور سيرفيس فوليوم. The Federal Aviation Administration define الناور سيرفيس فوليوم as ايش عرفت الناور سيرفيس فوليوم؟ عرفتها انه هي reasonable estimate of an airport الناور capacity، هو حساب لسعة المطار السنوية and account for differences in runway use configuration، وهي تأخذ بنظر الاعتبار الفرق في ترتيب أو شكل المدارج والaircraft mix والweather conditions that will be encountered over a year time. يعني أخذت حسبة بنظر الاعتبار runway configuration والaircraft mix والweather condition. The primary determinant of an hour service volume is a runway use configuration. المحدد الأساسي في حساب الناور سيرفيس فوليوم هو runway use configuration، وطريقة تشكيل أو ترتيب المدارج، where 19 different runway configuration are provided and the hour service volume is specified for each depending on variation of aircraft mix and IFR and VFR hourly capacity. يعني كان المحدد الأساسي في حساب الناور سيرفيس فوليوم هو runway configuration،
هناك عندي عديد من الرانواي كونفيجريشن. هاي الرانواي كونفيجريشن كانت تعتمد على الايركرافت ميكس والنوع الاير ترافيك كنترول اللي هو اي اف ال او في اف ال. هنجي هسه نعرف هاي المعادلة مثل ما تشوفوها. ال PI هي ال proportion of the yield with capacity C. ال WI هي way to be applied to capacity chosen from table below. يعني أنا راح أجي أطبق هاي المعادلة حتى أحسب ال capacity اعتمادا على ال unknown service volume. نجي هنا هذا التيبل حنستخدمه حتى نحسب ال weight. هنا اكو فد weight معين راح نبدي نحسبه اعتمادا على هذا التيبل اللي تشوفوه هنا. وال B هي نسبة proportion of the year، هي النسبة من السنة لكاباسيتي هالقد معين. يعني بالسنة أنا عندي كاباسيتي تتغير، فشقد نسبة الكاباسيتي لنسبة معينة من السنة. النوع service volume. Annual service volume is the level of annual aircraft operation that will result in an average aircraft delay on order of 1 إلى 4 minutes. الannual service volume حجم الخدمة السنوي هو مستوى عمليات إقلاع أو حركات الطائرة اللي تنتج delay تقريبا من 1 إلى 4 minutes. The recommended procedure for calculation of annual service volume is obtained below. راح نجي نعرف شلون نحسب annual service volume. أولا identify the various operation condition. أول شي تعريف مختلف ظروف التشغيل، هل هي VFR، dual runway، IFR أو single runway. هل هو هناك مدارج 2 dual أو 1. under which the runway system may be used during the year, and determine the percentage of time that each condition occurs. ونجي نحسب نسبة كل وقت لكل حالة تم حدوثها. determine the hourly capacity of the runway component for each operation condition. نجي نحسب ال hourly capacity للمدرج لكل runway component اعتمادا على حالة ظروف التشغيل. نقطة 2 identify the hourly capacity for the operation condition that occur during most of the year. That is the predominant capacity. نجي نحسب الكاباسيتي اللي هي المهيمنة أو المسيطرة على طول السنة. إيش قد تقريبا هي هاي ناخذها نحسبها بالبداية. نقطة 3 determine the way to be applied to the capacity of each operation condition. النقطة 3 إن نجي نحسب الويت قلنا من هذا التيبل. هسه حناخذ مثال ونشوف شلون نشتغل. النقطة الرابعة calculate weight hourly capacity. calculate weight hourly capacity of the runway component by the following formula. نجي نحسب الكاباسيتي weighted عن طريق هاي المعادلة. هسه حناخذ مثال ونشوف شلون نشتغل بهاي الطريقة. ونقطة 5 determine the ratio of annual aircraft operation to average daily aircraft operation during the peak month. نجي نحسب نسبة ratio of annual aircraft. نجي نحسب نسبة عمليات تشغيل الطائرة السنوية إلى average daily عمليات تشغيل الطائرة اليومية. هاي ناخذها نسبة. If data are not available for determining the daily ratio, use the following typical value. إذا ما عندي داتا تخص هذا الشيء حتى أحسبها فنستخدم الداتا الموجودة في هذا التيبل. نستخدم اعتمادا على الميكس اندكس نستخرج الديلي ريشيو. هاي ريشيو أيضا نحتاجها بالحسابات. ومن ثم النقطة الثانية determine the ratio of average daily aircraft operation to average peak hour aircraft operation. نجي نحسب ريشيو ثاني اللي هي average daily aircraft operation عمليات حركات الطائرة اليومية المعدلة معدل حركات الطائرة إلى average peak hour حركات الطائرة بالpeak hour of the peak month. شنو للpeak month أي the hourly ratio. أي نجي نحسب hourly ratio
If data are not available for determining the hourly ratio, the following table typical value below. إذا ما كانت داتا بالسؤال تخص هاي الريشيو، نستخدم هذا التيبل أيضا اعتمادا على الميكس اندكس نستخرج الأورلي ريشيو. ومن ثم نقطة 7 compute the annual service volume. نجي نحسب الannual service volume اعتمادا على المعادلة التالية. الannual service volume شو حيساوي بهاي الحالة؟ حيساوي الكاباسيتي ويتد اللي حسبناها قبل شوية من ديش المعادلة في الدي اللي هو daily ratio في الاتش اللي هو hourly ratio. طبعا هاي 721 هاي رقم المعادلة. ف الكاباسيتي ويتد في الديلي راشيو في الاورلي راشيو. هناخد مثال ونشوف شلون نشتغل بهاي الطريقة. Annual service volume for runway determine the annual service volume of a dual parallel runway configuration under the following operation condition. يقول لي احسب الannual service volume لدول parallel runway تحت ظروف التشغيل التالية. معطيني هاي المعلومات مثل ما تشوفوها. الحالة الأولى ظروف التشغيل إنه هي كانت VFR، كل المدرجين يستخدمين للإقلاع مثل ما تشوفون. هاي الأسهم وهي حركات يعني اتجاه حركة التشغيل، وهذا هو الميكس اندكس، وهاي نسبة التشغيل بالسنة قد كان 70%، والأول كاباسيتي هي 93. الحالة الثانية من ظروف التشغيل إنه هي VFR، وأيضا نفس التشغيل نفس الميكس ديزاين، نسبتها من سنة 20 سنة، لكن الأول كاباسيتي 72. والحالة الثالثة إنه هي ظروف تشغيل IFR، وهاي أيضا طريقة التشغيل، وهذا الميكس اندكس، وهاي نسبتها من السنة، وهاي الأورلي كاباسيتي. where R mean runway، R هو يمثل لي runway، and the arrow اللي هاي الأسهم تمثل لي direction of operation اتجاه التشغيل. based on historical traffic record اعتمادا على الداتا الهيستوريكال. total annual operation هي عمليات حركات الطائرة السنوية مطيني 367,600. هاي بالسؤال معطى. average daily operation 1050. average peak hour operation peak month يساوي 75. معدل حركات الطائرة بالبيك hour بالبيك month هي 75. هسه شلون نحسب الannual service volume؟ نجي هسه solution. The predominant capacity occur in operation condition 1 and it is 93 operation per hour. يقول لي السعة هنا المهيمنة على بالسنة هي يا capacity هي هاي capacity 93. ليش؟ لأن نسبتها إذا نجي نشوف هنا هاي نسبتها 70%، بينما الكاباسيتي الباقية نسبتها هاي 20 ونسبتها هاي 10%. إذا ياهو الكاباسيتي عندي المسيطرة أو على طول السنة هي موجودة دائما هي هاي الحالة الأولى اللي هي الأول capacity 93. From the table in paragraph above، من خلال التيبل the following weight for each operation condition are determined. راح نجي نحسب الويت من هذا الفيجر أو من هذا التيبل. هسه نجي نشوف هنا الأوبريشن كونديشن نمبر. عندي الحالة الأولى رقم 1 كانت الأول كاباسيتي هي 93. نسبة هاي الكاباسيتي من نسبة هاي الكاباسيتي من الكاباسيتي اللي قلنا المسيطرة هي الكاباسيتي المسيطرة هي هاي 93. ف93 على 93 هي 100%. الحالة الثانية كانت الكاباسيتي 72. الحالة الثانية الكاباسيتي 72. الكاباسيتي 72. فنسبة هاي 72 من الكاباسيتي المسيطرة اللي هي 93 شو يطلع لي؟ يطلع لي 77. الحالة الثالثة الكاباسيتي كانت 62. الكاباسيتي كانت 62. ف 62 نسبتها من الكاباسيتي المسيطرة اللي هي 93 شو حتكون؟ تكون 67%. إذا هنا طلعنا percent of predominant capacity. هسه حنجي نستخرج الويت من التيبل. الويت الحالة الأولى هي الحالة المسيطرة هي 1. نجي الحالة الثانية اللي هي الحالة الثانية نرجع للتيبل.
نرجع للتيبل هنا. الحالة الثانية، الحالة الثانية أحتاج نسبتها من الكاباسيتي البريدوميننت. نجي نشوف نسبتها ايش قد كانت نسبتها 77. نسبتها 77. نجي هنا 77 والميكس اندكس أحتاجه أيضا. الميكس اندكس ايش قد هنا؟ الميكس اندكس 150. الميكس اندكس 150 وعندي 77. 77 وين هي تقع هنا 77. والميكس اندكس 150 حسب ما تتذكر، وهي الحالة في اف ار هاي في اف ار. الميكس اندكس 150 فهو من 0 إلى 180، فإذا هو هنا. فإذا 77 نسبة الكاباسيتي البريدوميننت، وهنا الميكس اندكس 150، إذا هو بين هذا الرينج. في اف ار إذا 15. الويت هو 15. شوفوا هنا الويت 15. الحالة الثالثة نسبة الكاباسيتي من البريدوميننت هو 67. 67 ايش قد الميكس اندكس؟ الميكس اندكس 180. ف67 هنا هاي 65، إذا هنا 67. زين هاي الحالة هي اي اف ار. إذا أجي هنا اي اف ار ايش قد الميكس اندكس؟ الميكس اندكس ممكن 108 حسب ما تتذكر. هسه نرجع له 108. إذا هنا ايش قد طلع لي الويت؟ هو 15. نتأكد الميكس اندكس 180. اوكي، إذا الويت طلع لي 15. اوكي، إذا انت شفت شلون طلعنا الويت عن طريق التيبل. هسه نجي نحسب الويتد اورلي كاباسيتي. الويتد اورلي كاباسيتي شو يساوي 0.7 في 93 في 1. 0.7 شنو هي؟ 0.7 اللي هي هاي نسبتها من السنة 70%. نسبتها من السنة 0.7 في 93 كاباسيتي في الويت اللي هو 1 زائد 0.2. هاي الحالة الثانية 0.2 اللي هي هنا جقد 20% نسبتها من السنة في 72 في الويت اللي هو كان 15. 0.2 في 72 في 15 زائد الحالة الثالثة 10%. ف 0.1 في 62 في الويت اللي هو 15 تقسيم النسبة في الويت، تقسيم مجموع النسب في الويت. النسب في الويت 0.7 في 1، 0.2 في 15، 0.1. هاي طبقنا المعادلة هي هاي المعادلة وينها؟ هاي المعادلة طبقنا هاي المعادلة حتى شو أطلع الكاباسيتي ويتد. طلعنا هاي من عندها. إذا الكاباسيتي ويت شو تساوي 72 operation per hour الكاباسيتي ويتد. هسه إذا طلع الاناور سيرفيس فوليوم شو أحتاج أطلع الديلي ريشيو والأورلي ريشيو. الديلي ريشيو يساوي عدد حركات الإقلاع بالسنة تقسيم عدد حركات الجوية باليوم. نيجي هاي معطاه بالسؤال لو لا؟ نيجي نشوف السؤال يقول لي total annual operation و average daily operation. أقسم هذا على هذا حيطلع لي الديلي ريشيو. فقسمت هذا على هذا طلع لي الديلي ريشيو. الأورلي ريشيو شنو هي الحركات باليوم تقسيم البيك اور. الحركات باليوم الأورلي ديلي ريشيو تقسيم البيك اور اوبريشن. ديلي ريشيو تقسيم البيك اور اوبريشن. ايش تطلع لي الأورلي ريشيو. طلعت لي هاي. إذا الاناور سيرفيس فولوم شو يساوي القيمة اللي هي الويتد كاباسيتي في 350 في 14 طلعت لي 352 operation per year. طلعت لي الحركات بالسنة 352 operation per year. هذا هو الجواب. عندنا الأورلي aircraft delay. هسه شلون راح نحسب التأخر أو مدى التأخر للطائرة. Aircraft delay is expressed as a difference between the time required for an aircraft to operate on airfield or airfield component and the normal time it would require to operate without interference from other aircraft. يعني هو الوقت العادي، وقت التشغيل اللي تحتاجه الطائرة
حتى تعمل حركاتها على المطار، وبين الوقت الطبيعي اللي تحتاجه الطائرة في حالة إذا ما كان هناك تضارب أو انترفيرنس مع طائرة أخرى. هذا الفرق هو يمثل لي الديلي، يعني التايم اللي هو الطائرة اللي تحتاجه حاليا حتى تعمل اوبريت، تشتغل اوبريت. إذا في حالة هناك طائرة أخرى فهذا التايم راح يزيد عن الوقت الاعتيادي النورمال اللي تحتاجه الطائرة حتى تقلع أو تهبط بدون تعارضها مع طائرة أخرى. هذا الوقت الفرق هو الديلي. To compute an hour runway delay, it is necessary to determine the percentage of time each runway use configuration. نحتاج أن نعرف نسبة الوقت اللي كل runway يتم استخدامه is used through the year. نحتاج أن نعرف determine the percentage of time each runway configuration is used through the year. Normally this will require the knowledge about the following factor. نحتاج نعرف المعلومات التالية. أولا the hourly capacity of the runway use strategy in VFR and IFR. أحتاج أعرف سعة capacity للرنواي بظروف ال VFR وال IFR. أحتاج أعرف the pattern of hourly, daily, monthly aircraft demand during the design year. أحتاج أعرف أيضا طبيعة الحركات الطائرة اللي هي الأورلي والديلي والشهري خلال السنة التصميمية. The peaking of demand during the design hour. إيش قد الديماند في ساعة البيك الديماند في ساعة الديزاين hour. Where the frequency of occurrence of runway strategies and ceiling and visibility condition. أحتاج أعرف الاستراتيجيات المستخدمة لتشغيل الرنواي وكذلك مدى الرؤية والظروف الموجودة. هناخذ example يوضح لي شلون نستخرج الديلي. Example: hourly delay to aircraft on single runway. VFR determine the total hourly delay to aircraft under VFR condition using a single 10,000 foot runway with the following characteristic. يعني أنا عندي VFR ظروف VFR يقول لي احسب total hourly delay to aircraft under VFR condition لمدرج هو سنجل وطوله 10,000 فوت مع الخصائص التالية. أول شي عندي الأورلي ديماند اللي هو عندي الديماند بالساعة 59 operation per hour. عندي البيك 15 من الديماند هو 21 operation. عندي الأورلي capacity السعة هي 65 operation per hour. عندي نسبة الأرايفل 50%. عندي الميكس اندكس 45. نجي للحل solution. أول شي أطلع the ratio of hourly demand to hourly capacity. أطلع الديماند إلى الكاباسيتي. الديماند اللي عندي 59، الكاباسيتي عندي 65، فأطلع هذا الفاكتور اللي هو الديماند بالساعة تقسيم الكاباسيتي بالساعة راح يطلع لي فاكتور. هذا اللي هو فاكتور ratio hourly demand to hourly capacity. From figure 7-9 for a mix index of 45. عندي الميكس index 45 and the arrival delay index is 0.71. من figure 7-9 نجي على figure 7-9. هذا هو figure 7-9. راح أجي أطلع من عنده الأفريج arrival delay index والdeparture delay index. هطلع الarrival delay index والdeparture delay index اعتمادا على شنو؟ اعتمادا إنه أنا عندي الميكس index وعندي الديماند إلى الكاباسيتي راشيو. مجرد أسقط راح يطلع لي الarrival delay index. فالميكس index هنشوف ايش قد كان بالسؤال. الميكس index هو 45، نسبة الأرايفل 50 و0.91، فإذا نحفظ 45 ب50.91. نجي نسقط
عندي هسه خلينا نجي هنا 50%، هاي 50، إذا هذا الفيجر. ميكس إندكس 45، والديماند الكاباسيتي 0.91، إذا هذا التيبل المنحني الأول، وأسقط يطلع لي الأرايفال ديلي إندكس. أرايفال ديلي إندكس هنا هو 0.71. الديبارتشر ديلي إندكس نجي هسه نسقط أيضا الديبارتشر ديلي إندكس. الديبارتشر ديلي إندكس عندي أيضا هذا 50 أرايفال، لأن هو هذا الفيجر. الميكس إندكس 45، الديماند ديلي كاباسيتي 0.9، demand capacity 0.9، فهنا تقريبا ونجي نسقط راح يطلع الديماند إلى الكاباسيتي يساوي 0.88. هذا عفوا departure delay index 0.88. طلعنا الاررايفل delay index وطلعنا departure delay index عن طريق الفيجر. طبعا هذا الفيجر مثل ما قلنا يختلف من طائرة لطائرة، كل طائرة لها تشارت معين. بايكويجن 722 و 723 عن طريق استخدام هاي المعادلات راح نجي نحسب calculate arrival delay factor. راح نجي نحسب arrival delay factor عن طريق هاي المعادلة. هاي المعادلة ايش تساوي؟ arrival delay factor يساوي average delay index اللي هو هذا 0.71 في الديماند إلى الكاباسيتي. طلعنا الاررايفل ديلي فاكتور. بالنسبة نجي نحسب calculate departure delay factor. departure delay factor شو يساوي؟ يساوي departure delay index في demand إلى capacity. نجي نضرب كل فاكتور طلعناه بالديماند إلى capacity، راح تطلع لي average arrival delay factor و departure delay factor. وما استخرجنا هاي القيم calculate the departure delay factor by the following equation، اللي هي أعتقد معادة، هاي نفسها معادة هاي حسبناها. هسه for given peak 15 من الديماند the demand profile factor is اللي peak 15 minute. the demand profile راح نجي نحسب الديماند بروفايل فاكتور. demand profile factor شو يساوي؟ يساوي البيك ديماند تقسيم البيك الشهر، الديماند بالشهر في 100، راح يطلع لي البيك ديماند ايش قد كان 21 تقسيم الأول للديماند اللي هو 59. 21 تقسيم 59 في 100 يساوي 36. هذا الديماند بروفايل فاكتور. Therefore from figure 17 نجي هسه figure 17 the average hourly delay to arrival aircraft on the runway. هسه راح نجي نطلع الديلي من figure 17. figure 17 اللي هو هذا الفيجر. هذا الفيجر راح أجي أطلع الافريج ديلي بالإيركرافت. الافريج ديلي بالإيركرافت راح نجي نطلعه. عندي demand profile factor طلعناه، وديلي فاكتور أيضا طلعناه. بالنسبة للأرايفل كان الديلي فاكتور، بالنسبة للأرايفل الديلي فاكتور إيش قد كان 0.65 مع demand profile 36 0.65 مع demand 36 نسقط يطلع لي average delay factor average delay per aircraft. والحالة الثانية بالنسبة للdeparture أيضا إيش قد الdeparture delay factor 0.8 مع 36 0.8 مع 36 ونسقط يطلع لي الarrival delay في حالة الdeparture، وهنا الarrival delay في حالة الarrival. العفو يعني الديلي في حالة الdeparture هنا، وهنا الديلي في حالة الarrival. فإذا يطلع لي 2 delay. فإذا average hourly delay to arrival aircraft on the runway is 1.6 minutes and the average hourly delay to departure aircraft is 3.1 minute. إذا طلعنا هسه delay في حالة الarrival و delay في حالة الdeparture. هسه
باستخدام المعادلة 24 نجي نحسب total hourly delay to aircraft by the following formula. نجي نحسب التأخير الكلي بالساعة للإيركرافت باستخدام المعادلة التالية، يعني التأخير لكل الطائرات. hourly demand on the runway component HD هو hourly demand on the runway component. إيش قد الديماند بالساعة. PA هي percent of arrival نسبة بالمئة. هنا في average hourly delay per arrival aircraft on runway component، يعني نسبة الarrival في delay مالتهم، زائد واحد ناقص نسبة الarrival شو حيبقون؟ راح يكون دول departure. هذول departure في نسبة الديلي مالتهم، departure في average hourly delay، وكلهم ينضربون راح نطلع total hourly delay or to aircraft شو حيساوي. إذا أنا عندي الأولي ديماند هو 59، 50% حركات arrival في الديلي مالتهم، زائد الباقي الحركات هي departure في الديلي إلهم، كلهم ينضربون في الديماند راح يطلع لي الديلي كله هو 139 منت. عندي المثال التالي. An airport has single runway available to service arrival and departure. The projected annual demand in future year is 220 ألف operation. يعني عندي الديماند بالمستقبلي هو 220 ألف operation. The aircraft mix is estimated to consist of 21% small engine single engine، 20% small multi engine، 55% large commercial aircraft، و4% هو heavy aircraft. Air carrier operation predominate at the airport، يعني حركات الناقل الجوي هي المهيمنة أو المسيطرة بالمطار. and very few touch and go operation أو أقل، وجدا حركات إقلاع touch and go جدا قليلة. It is necessary to determine the annual service volume and an average delay to aircraft for the single runway and for closely spaced parallel which may be constructed. يقول لي حسبي لي الانnual service volume والديلي في حالة إذا كان single عندي runway المطار إذا كان single، أو في حالة إذا كان close parallel runway. فبهاي الحالة يريدون يشوفون هما يا مدرج يستخدمون إذا كانت عندي هاي المعطيات الموجودة بالسؤال. فحل السؤال جدا سهل. أولا the mix index at the airport is computed. نيجي نحسب الميكس index. الميكس index هو C هنا اللي هي large aircraft C 55 زائد 3D اللي هو زائد 3 يطلع لي 67% الميكس index. من التيبل 12/9 نجي نحسب الannual service volume for each runway is found by runway configuration. راح نجي نحسب الannual service volume لكل runway configuration. يعني نجي هنا هذا هو الفيجر، منطيني أشكال الرانواي وكل مقابل الannual service volume operation per year وحسب ال VFR أو ال IFR وحسب الميكس index. فإذا كانت الحالة الأولى اللي هي A عندي single والميكس index قلنا خلنا نرجع نشيك ايش قد الميكس index 67. الميكس index 67 إذا هو يقع هنا 67. إذا ايش قد الannual service volume هو 205 ألف. إذا annual service volume يساوي 250 operation. أما في حالة إذا close parallel runway، في حالة إذا أنا دا أستخدم والله قد لها 67، في حالة إذا أنا دا أستخدم هذا الحالة B وقلنا 67، إذا هنا دا أستخدم إذا نجي يطلع 260 ألف. هذا الannual service volume في حالة إذا أستخدم مطار close parallel runway. زين. The ratio of annual demand to annual service volume are computed. راح نجي نحسب الannual demand projected اللي هو إلى الannual service volume. إيش قد يطلع؟ هيطلع 1.07 هنا، وللclose parallel راح يطلع 0.84. طبعا مثل ما تشوفون هنا من صار فوق الواحد، يعني هنا الديماند أكثر من الموجود. فبهاي الحالة، هاي الحالة إذا استخدم single runway حيصير عندي هواي ديلي وحيصير عندي level of service قليل.
بينما هنا هاي الحالة close barrel شوفوا طلعت 0.84 أقل من 1، فإذا هنا delay يكون أقل و level of service أفضل. Using the upper half of the graph in figure 12-22 since this is an predominant air carrier airport، إذا نجي هسه يقول استخدمي هذا الفيجر 12-22 relationship between average aircraft delay and ratio of an-hour demand to an-hour service volume. هاي هي الناور ريشيو اللي هو an-hour demand إلى an-hour service volume. مجرد أنزل القيمة هنا وأسقط. طبعا هنا ما طول عندي المطار هو air carrier يعني إذا يستخدم الناقل الجوي فنستخدم هذا أعلى شيء الكيرف نستخدمه ونطلع الافريج ديلي بير يير. طبعا بالمنت راح تطلع القيمة هنا. فهنا بما يقول لي انه الناقل الجوي هو المهيمن بالتنقل operation، فإذا الافريج an-hour delay per aircraft these value are for single runway حتراح من 4 إلى 6 minutes per operation، والكلوز هتراح من 1.2 ل 1.7. هاي اعتمادا على شنو من الفيجر طلعناها. إذا أجي أطلعها هسه عندي هنا 1.07 فنجي على الفيجر 1.07 هاي 1.07 تقريبا هنا أصعد يعني حتكون يقول هي حتكون بين 4 وبين 6، والثاني كان يمكن 0.84 هاي 0.84 هنا تقريبا أصعد هيج حتكاوح هنا 1. خلينا نشوف قد كانت القيمة كانت 1.2 إلى 1.7 operation. It is clear that the construction of close runway will represent a benefit in terms of decreased delay. يعني واضح إنه أنا إذا أتم إنشاء الكلوز runway راح يعطيني فائدة بتقليل الديلي. However, a detailed analysis of this could be performed prior to make a decision on construction modification since this procedure is approximate and based upon assumption above. يعني هاي الطريقة هي طريقة تقريبية، لكن أنا من المفضل إنه أشتغل detailed analysis تحليل مفصل حتى أتأكد من هل أني أبقى على السنجل runway أو إنه أحوله إلى close barrel runway. وهاي كانت نهاية محاضرتنا لهذا اليوم. أشكركم.